السلام عليكم، بسم الله على بركة الله. اليوم غادي نديرو بيتزا. هذه كما كتشوفوا هي العجينه ديال البيتزا. انا ديجا عجنتها وخليتها كتخمر، راه خمرات ليا دابا خصني نستعملها. المقادير اللي درنا فيها، انا درت ربعه ديال الطحين فرص، وزدت عليه شويه د الزعتر، وزدت عليه زيت العود تقريبا 2 معالق كبار، مليحه، شويه البزار، وحك ديال دانون مسوس. داك دانون مسوس غنديرو النص في العجينه والنص الاخر غادي نوريكم فاش غادي نديروه. صافي، وكنجمعوها وكنعجنوها بحال العجينه الرغايف اولا نخف منها شي شويه. صافي، وكندهنوها بشويه الزيت، نلفوها بميكا ونخليوها حتى كيتضاعف الحجم ديالها. وحقه معلقه كبيره ديال الخميره، معلقه كبيره الخميره ضروريه. ملي خمرات لينا العجينه حطيناها في الطاوه ديال نبداو نطلقوها بشويه زيت في يدينا، لان العجينه كما كتشوفوا مرخيه. نبقاو نطلقوها حتى كنسرحوها كامله على مره كنديروا شويه الزيت باش غير نطلقها، باش تطلق على الطاوه كامل. دابا حنا سرحنا البيتزا في الطاوه، كنبدا نتسق بها بالفورشيط. بيان سور بالنسبه لهاد لاباط ديال البيتزا، الا بغيتي ديري منها حتى 2 بيتزات ولا 3 صغار، قسمي العجينه كل وحده ديريها في طاوه صغيره وخدمي بها. بالنسبه لي انا درتها في طاوه كبيره. باش غنرافقوا هاد البيتزا، ها هما المقادير. غادي نديرو الطون بطبيعه الحال، غنخليوه بالزيت ديالو طون، والفرماج موتزاريلا، انا كنستعمل موتزاريلا. هذا هو النص ديال حك الدانون اللي درنا النص في العجينه، ها هو النص الاخر. وهذه مطيشه ديال البيتزا. بالنسبه لهاد مطيشه ديال البيتزا، المهم راه كتباع في القراعي مطيشه ديال البيتزا. سينو غتصايبوها، غتاخذوا 2 مطيشات كبار، غتسلقوهم في الماء، ومن بعد غتحيدوا لهم الجلده والزريعه، غديروهم في مولينكس باش يتطحنوا، وغادي تزيدوا عليهم معلقه ديال مطيشه الحك، شويه البزار، شويه مليحه، شويه زيت العود. صافي، وكطحنوها كتعطيكم الصلصه ديال البيتزا، كتجي زوينه، وكتزيدوا عليها حتى الزعتر، كتجي زوينه. وهذا شامبينيون انا طيبته مع شويه ديال البصيله، غير شي شويه وصافي، ما كثرتش البصله. وهنا عندنا الفلافل الحمراء والخضراء، هادو غير باش كنزينو، وشويه ديال الزيتون، وشويه د المطيشه، هادي غير للتزيين، مطيشه سوريز هادي غير للتزيين وصافي. دابا غنبداو غادي نعمرو البيتزا ديالنا. اول ما كنبداو بها هي هذاك دانون مسوس، كنديروه فوق الحشوه مباشره. انا ما كنطيبش العجينه، عاد كندير الحشوه، انا كندير كلشي في العجينه وهي باقا خضره. صافي، كنسرحوه. من بعد غنزيدو فوق من هذاك دانون مطيشه. ملي سرحنا مطيشه، اول حاجه كنديرو هي الموتزاريلا. علاش كنديرو الموتزاريلا؟ عاد كنديرو الحشوه فوق منها باش هي اللي كتجبد لينا هذاك الحشو باش عمرنا وكيبقى لاصق مع البيتزا. من بعد غنديرو شامبينيون مع البصيله. صافي الطون، بعد ما درنا داك الشامبينيون نوزعو الطون عاوتاني، نزوقو بفليفله. فلفله كنزوقو بها على حسابكم، بغيتو ديروها ديروها، ما بغيتوش ما ديروهاش، غير باش تعطي ديك لا كولور هكاك في الاحمر والخضر. كنلوحو الزيتون عشوائي، كنزيدو مطيشه نزوقو بها. صافي، وهي البيتزا. الا كان عندكم فرماج احمر وبغيتو ديروه من الفوق، ما بغيتوش صافي هكا كتجي مزيانه. او لو بغيتو تزيدو موتزاريلا عاوتاني من الفوق زيدوها. هذه هي البيتزا ديالنا من بعد ما طابت. شوفوا لاباط كي كتجي خفيفه وكتجي رقيقه، كتجي هائله زوينه. هي ما تنساوش انها خصها طيب غير شي شويه، لان واخا دخلنا العجينه خضراء راكم شفتوا ما كتاخذش بزاف الوقت وكطيب دغيا.
نتوما بيتزا جات خفيفه وزوينه وبالصحه والراحه. ما تنساوش تدعموني وديروا لايك وتابوناو معايا. دابا غادي نعجنوا البطبوط الصغير اللي كيتعمر، غنديروه بشكيلات مربع ومدور وغنوريكم كيفاش. المهم عندنا هنايا زلافه ديال الطحين فورس مع نص زلافه ديال سبيسيال صفر مع الملحه على حسب المقدار ديالنا. كناخذ واحده كنديروا فيها انا حيت بغيت يخمر لي دغيا درت 2 معالق ديال الخميره مع زيت العود، وهنايا واحد معلقه صغيره ديال السكر. من بعد كنخلطوا معهم شي 2 ولا 3 المعالق ديال الطحين، وكنديروا الماء نحركوا كلشي ونخليو داكشي يتفاعل حتى يخمر، عاد كنزيدوا على الطحين ونعجنوا. هذه العجينه صافي. دابا العجينه هي عجناها، كتكون مرخوفه شويه. هانتوما راه كتلصق ليا واحد شويه في اليدين، كنجمعوها كنديرو فيها الطحين. كنحاولوا نديروها كويرات. ديك الساعه نتلاقاو نوريكم كيفاش غادي نديرها. هاهي العجينه ديالنا من بعد ما درنا 3 الكويرات. دابا كل كويره غادي نديرو منها شكيل. دابا كنطلقوا العجينه ديالنا بالبلاك باش عاد كنقطعوا الشكل اللي بغينا. هنا بالنسبه لهاد الخبزه انا درت لها هكا. انا عاد غنوريكم الخبيزات الاخرى اللي قطعت باش تعطيني واحد الشكل اخر. نقطعها على 4. ممكن تقطعوا بالقطاعات البيتزا، انا ما عنديش دابا هنايا. نقطع على النص صافي، كتعطينا شكيلات بحال هكا كنطيبوهم كيجيو مزيانين. وهادو الشكيلات اللي صايبت، هذه صايبتها اوفال، صايبتها بهاد الحكاكه عندي فيها الراس ديالها اوفال، من هنا كبير من هنا صغير، صايبتها بهاد الكبير قطعتها. وهنايا مدورين بطبيعه الحال باي حاجه ممكن تقطعوها. وهادو الكاريين، اللي عندك طابع كاري قطعي، ما عندكش انا قطعت غير بالموس. هانتوما البروط ديالنا كيتنفخ، هانت كيجي من فوق وزويون، كلهم تيتنفخوا كيجيو مزيانين. ممكن يتعمروا من بعد. ماشي من بعد غنوريكم كاع الاشكال كيفاش جاو. هذا هو البطبوط ديالنا من بعد ما طاب، كل شكل بوحديتو. هانتوما محلول اللي كيكون من فوق كتيجي محلول، كتحليه هكا. هذا مدور، هذا الاوفال ماشي كيجي خاوي من الوسط باش يتعمر. وهذا الكاري ماشي كيجي تيني بيد الطبله، كيعطي منظر زويون كل شكل بوحدو. وهذا الخبيزه اللي قطعنا مثلثه كيجي على شكل مثلث. وهذا هو البطبوط ديالنا بشكل الطريقه اللي بغيتو، باش نحيدو شي شويه زعما نخالفوا على انه ديما كنديرو بطبوط مدور من داير. نديرو شي شويه هكا الاوفال والكاري والمثلث باش هي طيبه. ومن بعد غادي ندير لكم 2 حشوات، وحده بارده وحده سخونه، باش لكم الاختيار باش تعمروا هاد البطبوط ديالكم. وبالصحه والراحه وش هي طيبه. ما تنساوش تدعموني وديروا لايك، تفعلوا الجرس.